أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پنجم کلمہ استغفار استغفار معنی توبہ کرنا أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبت عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا